واحنا متابعين اللي بيحصل في فلسطين كلنا في قمه الغضب والحزن، ومش هقول التعاطف لان التعاطف ده بيعمله المتابعين من بعيد، لكن زي ما قلت هي قضيتنا، فالتعاطف ده مش احنا اللي بنعمله. تابعنا الفنان محمد رمضان طلع في فيديو منفعل بسبب القضيه، وقال كلام كتير بغضب، ولكن كان فيه مغالطات كتيره، وكلام ما ينفعش يطلع من فنان كبير والمفروض مثقف وعايش حياته وفقا لنظريات علميه. نمبر 1 قال صوتنا يوصل لمين بره بلادنا، وعايز الصوت يوصل لبلادنا العربيه، وقال الدول العربيه عندها جيوش وعندها اسلحه وبتشتري دبابات وطيارات واسلحه وبتسيبها تصدي وبتشتري غيرها. هنستخدم امتى اسلحتنا وجيوشنا؟ وانا عايز بس الفنان الكبير يقول لي هي فين الجيوش العربيه. لو بصيت على موازين القوه في المنطقه العربيه مش هتلاقي غير مصر، وبفرق كبير عن اقرب حد. وبالنسبه للحرب فحب اقول للفنان ان قرار الحرب ده مش بسهوله، وهي مش خناقه على قهوه ولا من خناقات مسلسل جعفر العمده اللي هنخش فيها نكسر الدنيا على الناس ونكسب ونحرر القدس. السياسه والحروب يا فنان مش بتتاخد بفتحه الصدر، والحروب ليها حسابات كتير، فمفيش مسؤول بياخد قرار الحرب لوحده، ولكن له خطوات واجراءات كتير، وفي الاوضاع اللي زي دي الحلول الدبلوماسيه بتبقى الافضل. عارف ان الكلام ده مش هيعجب ناس كتيره وخصوصا الشباب، ولكن صدقوني الموضوع مش بالسهوله اللي البعض بيفكر بيها دي. خليكم ورا بلدكم وما تخلوش حد يجرجركم لسيناريوهات بعيده مش هتفيد حد. سلام.